هاي يا حلو، منور السطح. ولك دي جوز البارحة امي لما تقوم تحجر وابويا صار عصب وظل قاعد ينتظر بالسطح خطيه مثل المطيرتي، بس اخ لو لازم شو سويت هسه؟ انا زين الحمد لله، انت شلونك؟ انا هم زين الحمد لله، انت شلونك؟ اقول لك هسه راح نخلص انت شلونك وانا شلونك؟ اقول؟ قول. خو ما حرجتك قدام صديقتك؟ لا عادي، بس حققت وياي وعرفت كل شيء ترى. حلو، اموت على هاي السوالف مال ادلة وهيجي. ايش قالت بالله احكي؟ حسام انا عندي باكر كوم امتحانات وابد ما فارغت لك، يعني لازم ادرس. حلو، يعني انزل. ايش مدريني؟ اموت على اللي يخزلون، لك ما ها؟ مو كل الحكي حكي.